فإن الحق لا يعرف بالرجال، إنما الرجال يعرفون بالحق، فمتى ظهر الحق في كلام أحد وجب قبوله. كذلك بالنسبة للحلبي أعتقد الموقف معهم كذا، ومع الحلبي أنه سلك مثل هذا من المصادر فالمدار على الأدلة الشرعية، فمتى ظهر في الأدلة صحة القول وجب الأخذ منه وما لا بأس. فإننا ولله الحمد وجميع مشايخ الإصلاح دون استثناء لسنا من الحلبيين ولا على منهجه المنحرف ولا على المنهج الجديد الفاسد لعبد الملك رمضاني هداه الله. ولا يجوز لطالب العلم أن يقبل الحق لأنه قال فلان ويرده لأنه رده فلان، لا، ليس هذا من شأن أهل العلم، بل الحق يقبل بالأدلة ويرد الباطل بالأدلة. نعم. وليس الحلبي هو يعني مطية الامتحانات، وليس الحلبي هو يعني مطية الامتحانات. افرضوا أني أخطأت كتب الباب كذا، ألا يغفر كل هذه الأعمال وهذه المواقف وهذا المال؟ لا يغفر لهذا الذي قتل 100 نفس قبل الله توبته. عند الحدادية لا رجوع الخطأ ولا يعترفون بخطأ، وإذا مثلا اعترف الإنسان بخطأ ما فيه، وإذا قال أذنبت وتوبت لا توبة أبدا. حتى عند الخوارج الغلاة إذا تاب تقبل توبته، عندهم لا. منهج خبيث لا أخبث منه ولا أسوأ أخلاقا من أهله.